السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسنا اليوم طريقة عمل وردة حمراء بالخرز. نأخذ 4 حبات خرز حمراء، خرز مقاس 6/0، 4 حبات، ثم نضيف لها حبة خرز بيضاء، وبعدها ندخل الخيط في حبة الخرز الحمراء الأولى التي أدخلنا في هذا الخيط، ثم نضيف حبتي خرز حمراء، وبعدها نمرر الخيط من حبة الخرز الرابعة. إن وصلتم معي لهذه المرحلة فلا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس كي يصلكم كل جديد، وشكرا على المشاهدة.